আসসালামু আলাইকুম সুবাল খায়ের শাইফিন্স ইনশাল্লাহ আবহা ফখরুল ইসলাম মুদির ইনশাল্লাহ শাই প্রিন্স মিয়া মিয়া মাররা ওয়াল্লাহ শাই মাররা হুইস শাই কারে খালিফ ইনশাল্লাহ মিয়া মিয়া ওয়াল্লাহ মাশাল্লাহ কুইস আদা মাহাল মিয়া মিয়া আবহা খামিস মুশাহিদ মাহাল মাশাল্লাহ কুইস هذا ايش موجود انت هذا مدير شاي حليب شاي فوزان هواء نانا مرامية وزب مشكل حليب شاي كم شاي هذا كم فلوس شاي شاي ريالين صغير ريالين كبير 5 ريال جيزة سوارا كله فيه الحمد لله كويس تمام كويس ما شاء الله حليب كرك كم فلوس حليب كرك 4 ريال ما شاء الله كويس هذا تمام مية مية شاي كل دنيا ما شاء الله كلام هذا شاي برنس مية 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 والله أنا علين شوية ضرب مية مية مرة مية مية الحمد لله مبسوط جزاك الله خير شوف برنس محل ما شاء الله كويس كل ناس كل جبون تعال هذا هناك هذا مباراة في كله في إن شاء الله هناك مباراة أمس ما شاء الله زيادة زبون على طول مباراة شاي مية كله مية والله شوف هذا برا ديكوريشن كله مية برا شوف الله برا شوف هذا كرسي موجود كل شيء موجود فلس مية إن شاء الله الحمد لله هذا فخر الإسلام هذا مدير ما شاء الله مية والله هو مية كويس الحمد لله تمام أنا شوية ظروف علين شاي والله تمام شاي برنس مية ما شاء الله